سلام دعنا هبلي كم يزنيحكم خبركم تملكتنا نساعات زز مرزنا يوم حاصرت زيناتات ناباكم كنبلينا لوام قبل كيدان دمام ساخم كتصنحي سنة جزاء حبرت سيفيل محبر سب تجراي أكسوت أب أوانا وقناتات تجراي تأميتو أب زكايدو هتصوص أخبا بهرا وحدنت أب دقن وشت زنبر حبرت سب تشرشرو بوليتيكاون كبابياون مكففال يمر حليلو نزت أجمن مفتاح نقول زحقفن أساتافن زخانة للزب كجبري كباز بلا أكسوت أفلاليات بزسلت أنا أجباب زفتحلو بهرا وعلا خكايد دما تصوعو متياش جزياو من محدار تجراي حوافاي أساتافن ديمقراطياون زخونو جبايتات بمكياد كوسن نيروز بلا أكسوت حزون إذا كايدا نخرم دما مدرادر تأكلات وعلى بريتوريا كسور حتصوعو اتداقم ستأي شي جزياو من محدار تجراي حدش كابيني كام متياش حالفو اتهم كم جزياو بيت مخرز بلوت هتأي شمس أنحو محاور جزياو من محدار أو كند متنخار داقم حدش كابيني تتأيشو سروح جميرو لو زبلا أكسوت إذا تكبار بوليتيكاو قلولاو تجراي زقادد بمخانو بأقو خرم تصوعو كم تصاب يورساليم قبر مدن أب هاجر السودان معقوب سدتنياتات انغرغور بزتخسته حدقا بارع عدو تقراويتي مسلسته دقا هيوتا حليفو بتا حدقا بارع هيوتا سانت عدو بسنك خينات حد سودان كاب كارتوم ناب انغرغور زتفنا قلتيا هيوتان هيو سلسته دقا بحدقا استمنطلت عدو نفس صركم زنبرت اتخونتات دما عميق حزن فتيرويو أب سودان تقارو معقوب سدتنياتات بتاخطاتالي بزتخسته حدقا بارع زاقيد 10 توقنات هيوتهم حليفو له أب سودان زعقوب تقارو بسنك مدنو غاي وعلى بريتوريا أبس خفأ نايهلونا حدقا تساطحهم اللو قبل مدهاني قدي كاب سودان زلا أخلنا حابريتها يملاخت أوردا تحتاي قرارو بحدقنيا كيميكال زي حقاوي عدنا ورقي زكايدو أب تحت قصصر كمزو عالو تحبيرو اتورق إذا سرحو لزنبرا مريت أب قرات حارستايم بركت زبال حبرات سب صبل زحت صبلو تقابيت كريستيان مخانو أزجو حدقنيان حلافنت زو قودولون تقبار مخانو أب تحتك أيدي زو علم قبر حيلي أفليتو حدقنيا كيميكال ميركورين قالوتن إنا تتقامو يصرحو من بارم أفتبوتا استرخب السمويات عودي قليس أمالو نتهم زي حقاو عدنا ورق نزكايدو مريتهم زكاريو حارستاي كم زغلصو از تگبار ازيو كبيد طفاتينا اطفينا كالوت حارسوت كابانا خمهاري يقبا خبلو طعسا خمس تسمعهم تزاريبهم از ولدو زبرس حدغنيا تگبار قدميلون بتدغاغامي እና ተፈጸመ መጽ ይዝበለ ትግብር ኃይሊ እንተኾነ ግና መምሃራይን ዘይዳግም ስጉምቲ ዘይሙሳዱ እዚ ሓላፍነት ዝጎደሎ ተግባር ይቅጽል ከም ዘሎ አፍሊጡ ብምኻኑ ድማ ነዞም ኣብ ከምዚ ዓይነት ተግባር ክሳተፉ ዝተረኸቡ ኣካላት ጥብቅ ዝበለ ስጉምቲ ዝውሰደሉ ባይታ ብምፍጣር بتخرت كسر حلي قباء قبل اتقبر حيلي اتحساسيبو كم تصاب قدايات كوميونيكيشن وردا تحت هاي قرارو بوليس جوهانسبرغ حموس ميازيا 23 كلتشحن 17 عامة مرت 4 إثيوبياوان بزي فقاد أب حدا غزاته داغينوم كم زرخبه أفليتو وهاب قال بوليس تخبابي أب زهابو مغلصي اتوم زي حقاويان سدتنياتات مخانوم زمنلوم إثيوبياوان أبالات صدتا أفت خبابي فتشا أب زكايدلو اوان زسمعو دمصن أوياتن سعيبو بوليس كم استرخبو حبيرو كابزوم إثيوبياوان سدتنياتات اتوم 27 أباصح انتخونو اتوم استرفو 17 دما تحت عدميوم ولا حدا كاب اتوم انجليزنيا يخون قانقات خباب ززارب سلا زينبره ترጓምን زياده زرزر حبريتان كساب زركب نافت استرخبلو غزا بخمي كم زاتون انتاي كم زغاطمومن بنصور كفلط كم زيتخاله وهاب قال بوليس مافيلا ماساندو غليص خبل BBC صبصيبو توم سدتنياتات زنبرلو بوتا يكرتا ببوليس مسترخبه وانا تغزا يخون توم افت غزا زعصوهم سبات كم زهادمو تغليصو بزحات اثيوبيان زحشن ابران مدلاي بزي حقاو منقدين هاجرات مبراقن دبوبن افريكا سغيرم نابدو افريكا خمزاتو ززخاخرو صبصابات ام مقدم باسغاغر سبات استفلالي عينت جهستن عمصن كم زبصحم املاخيتهم قدم وحدات عمتات ام موزامبيك بوحدو 64 اثيوبيان اير بزير خبلو خدتات بمكينا تغعازو مويتهم كم استرخبو يذكر 30 أسكرينات نايتهم عبدو أفريكا زقعز زنبر إثيوبياوان أب جملة ومقابر مركابون BBC أزخاخيرو
ኣብ ኒኩሌራዊ ፕሮግራም ቴህራን ዘተኮረ ራብዓይ ዙር ልዝብ ኢራንን ኣሜሪካን ተናዊሑ ክልቴን ሃገራት ምስታን ዝዝርብ ዘዳለወት ኦማን ኮይነን ብሰንበት ኣብ ሮማ ክካየድ ተታሒዙ ዝነበረ ኣኼባ ብሎጂስቲካውን ቴክኒካውን ምክንያታት ንኻልእ እዋን ክሰጋገር ከም ዝተስማዕምዓ ገሊፀን ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኦማን ኩሎም ወገናት ምስ ተስማዕምዑ ሓድሽ ዕለት ከም ዝውሰን ገሊፆም ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ነዳዲ ኢራን ዝገዝእ ዝኾነ ሰብ ስጉምቲ ዝወስዱ ምዃኖምን ምስ ቴህራን ርክብ ኣለውን ዝበላ ኩባንያታት ሓድሽ እገዳ ድሕሪ ምቕማጦም ምዃኑ ድማ መዘራረቡ ኮይኑሎ ትራምፕ ንኣሜሪካ ካብቲ ኣብ 2018 ኣብ ሞንጎ ኢራንን ሓሙሽተ ሃያላት ሃገራት ዓለምን ዝተገበረ ስምምዕ ኒኩለር ከም ዝሰሓበን ዘሐሸ ስምምዕ ክግበር ክብል ጸኒሖም ኣብ ወርሒ ሚያዝያ ዝጀመረ ሓድሽ ዝርርብ እንተ ዘይተዓዊቱ ወታደራዊ ስጉምቲ ከም ዝውሰድ ኣጠንቂቖም ምንባሮም ዘዘኻኸረ ቢቢሲ ክልቲኦም ወገናት ነቲ ኣብ ርእሲ ከተማ ኦማን መስካት ዝተኻየደ ቀዳማይ ዙርያ ዝርርብ ሃናፅ ክብሉ ምግላጾም እቲ ጸብጻብ ኣመላኺቱ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኢራን ስዒድ ኣባስ ቴህራን ብድርድር ንምፍታሕ ዘለዋ ቅርብነት ከም ዘይተቐየረ ምግላጾም ቢቢሲ ጸብጺቡ ብሓቂ ካብ ዝኾነ እዋን ንላዕሊ ኣብ ፍትሓውን ሚዛናውን ስምምዕ ንምብጻሕ ማዕቐባት ንኽለዓሉን ውሕስነት ንምሃብ መሰላት ኢራን ሙሉእ ብምሉእ ከም ዝኽበር እናረጋገጽና መደብ ኒኩሌራዊ ኢራን ሰላማዊ ኮይኑ ከም ዝቕጽል ምትእምማን ንምፍጣር ቆሪጽና ኣለና ክብሉ ኣብ ኤክስ ገጾም መጽሓፎም ጸብጻባት ቢቢሲ የመላኽቱ حضرت زينات ساعات زازمنا نمكتالكم عزينا عينا نمسكن زرزرنا بتقربلنا يورسالين كسكركم